واحد السيده غادا تحصل صاحبتها كتخونها مع راجلها، لكن طريقه باش غادا تنتقم منهم بجوج غير متوقعه، والنهايه غير متوقعه وما غاديش يتقبلها العقل، وغادا تكون فيها عبره لاي واحد كيشد الطريق العوجه وكيكون فيه الغدر. نهايته ما كتكونش زوينه. خليك معايا حتى الاخر، ما تزابيش باش تعرف شنو كاين. القصه الخوت غادا تبدا واحد النهار فين كاين واحد مول المحل شاب بخير، الشكل ديالو هو هذاك نقي زوين، عنده محل ديال الحوايج كيبيع فيه الحوايج، يوميا كيمشي كيقضي غراضو حتى لواحد النهار. راكم عارفين البيع والشراء ديال الحوانت، كاع النهار غاديين عندهم جميع اصناف الكليان، دريات دراري، عيالات كبارات زوينات خايبات. واحد النهار دخلت عنده واحد الدريه اللي زوينه عجباتو، مشى سول عليها عرفها فين ساكنه، رجعت عنده مره اخرى حضر معاها ديريكت قال لها انا جيتك نيشان معقول، انت عجبتيني وبغيت نتقدم لك ونكملوا حياتنا بجوج. قالت لي مرحبا، راك عارف الدار فين كاينه. جا خطبها، هضر مع والديها، جاب عائلته، عجبهم، اتفقوا على يوم الخطوبه، خطبها. من بعد داروا العرس، جابها لعنده، كانوا عايشين بخير، مهلي فيها ما خاصهم حتى خير، الكسوه العمستي الخروج غاديين هنا غاديين ليه، المهم عايشين بخير بدون مشاكل. اي واحد كيشوفهم غاديين بجوج يقدر يحسدهم على على هذاك الكوبل اللي ما شاء الله كوبل واعر. لكن ملي كيدخل الشيطان والوسواس كيتبدل كل شيء. الاحداث ديال هذا الكوبل والحياه ديالهم غتقلب راسا على عقب. النهار اللي واحد صاحبتها من ايام الطفوله كانت ساكنه في مصر ومجوجه تماك، غيوقعوا لها مشاكل مع راجلها وغادي تطلق منه وغادا ترجع للمغرب. اول حاجه غديرها غتمشي تسول على صاحبتها وغتقلب عليها فين ساكنه، عرفتها فين تحولات وعرفتها انها تزوجات، وسولت على راجلها شكون وعرفته فين كاين ومشات عند راجلها ديريكت. هضرت عند دخلت عنده وقالت لي انا راه فلانه راه صاحبه المدام ديالك من الطفوله وكاين وكاين وبغيت نشوفها، راني كنت في مصر ويلاه رجعت. نعت لها قال لها غتخرجي من هنا غطلعي على يدك نيشان الدار الاولى راه تماك فين كتكون صاحبتك. فعلا مشات عندها، طلعات عنقتها ضايفتها، مرحبا، عاودت لها لافير ديالها انها طلقات، رجعت من تما قالت لها قلبت عليك انت الاولى، قالت لها مرحبا حبيبتي انا راه توحشتك. ايوا وريحوا مع بعضياتهم بخير. صاحبتها الخوت اللي رجعت من مصر كانت شيطان بمعنى الكلمه، ولات كتمشي ديما عند راجل صاحبتها الحانوت، كتشد معاه ستون كتبقى تضحك معاه تقلب في الحوايج. هو عجباتو هذيك الروح ديالها، يعني ضحوكيه، يعني مطلوقه، يعني اجتماعيه، عجباتو بزاف. واحد النهار وهي تقول ليه فلان واش نقدروا نخرجوا مع بعضياتنا، قال لها مرحبا الله يا ودي نمشيو نضربوا دويره ونخرجوا. تلاقى هو وياها ومشاو لواحد المهم في الطوموبيل، ومشاو هو وياها يضربوا دويره. لكن اللي غادي يوقع ان خو المدام، يعني خو صاحبتها المدام ديال الراجل، شافها وجا عند اختو وقال لها وفلانه وفيقي بركه من نعاس، راه صاحبتك راها طلعت مع راجلك وكل شيء شافهم، وانا جيت وصلت لك الخبار، ديري اتونسيون راها عندها سوء السمعه وراه كلشي كيهضر فيها بالخيب، راها ما مزياناش، وهذا الشيء علاش طلقت ورجعت للمغرب. ايوا سيدي، خلاها موسوسه، خلاها ما عارفه اشنو غادا دير. واحد النهار هو يمشي راجلها عاوتاني خرج مع صاحبتها، هي اشنو ناضت دارت في الليل تسناتو، جا عندها قالت ليه هو فلان، قالت لي انا كنص النهار كامل وانا كنصوني لك ما كتجاوبنيش، مالك اشنو كاين وعلاش كنتي ساد الحانوت؟ راه قال لي يا خويا راه كنتي ساد الحانوت. قال لها راه مشيت نجيب شي سلعه. هو كذب عليها، عرفاتو بانه كذب عليها، ما قالش لها راني مشيت طوموبيل وصاحبتك مثلا بغاتني على شي مشكل ومشيت وصلتها ولا هادي. كذب عليها، قال لها مشيت نجيب شي سلعه. وصونات لصاحبتها عاوتاني وجا عرضت عليها قالت لي هو فلانه، قالت لي النهار كامل ونصوني لك، البارح فين كنتي؟ قالت ليها راه، قالت لي راه بغيت نديك معايا للحمام. قالت لها هو الحمام نيت هو اللي كنت فيه، والله الا هو اللي كنت فيه، هادشي علاش تليفوني كان طافي. وهنا كتاكد 100% انهم بيناتهم بجوج شي حاجه وتيكذبوا عليها، وهذا هو اللي كاين. عرفتهم كيخونوها بجوج. غادا تقرر
هنايا الزوجه تنتقم من صاحبتها وراجلها، غتجمع شي ذهيب عندها وغتمشي تبيعو، وغتمشي عند واحد الشواف اللي وراوها ليها، قالت لها صاحبتي وراجلي خانوني بجوج وغدروني في ظهري وبغيت ننتقم منهم. شرحت لها التفاصيل كاملين. ديك المشعوذه بركت كتكتب في شي طلاسم في شي وراق، شدت هذوك الوراق دقدقتهم مزيان، قطعتهم مزيان حتى ردتهم بحال الدقيق، وطحنت معاهم الدجاج مزيان وغربلاتو حتى ولا داك الشيء بحال السكر كلاصي، وعطاتو ليها قالت لي هذا الشيء غتعطيه ليهم لمده 7 ايام، ويوميا خاصهم ياخذوا من هذا الشيء، وغادي ان شاء الله غادي يجيب التيسير، وغادي تاخذي الانتقام ديالك من هاد الناس. ناضت مشات دات داك الشيء. من طبيعه الحال كانت واحد العاده في راجلها، يوميا كيجي من وراء الحانوت كيبغيها دير ليه قهيوه، يعني فاكهه مع صاحبتها ولات كتعرض عليها، يوميا كتجي كدير ليها داك الشيء لمده 6 ايام، فين ما كتجي كدير ليها في الماكله داك الشيء، في اتاي كدير ليها داك الشيء، راجلها يوميا كدير ليه في القهوه لمده 6 ايام. والنهار السابع الخوت غديروا ليهم حتى هو. في العشيه غادي يوقع لصاحبتها واحد الحاجه اللي كانت كارثيه، دخلت للدوش دوش حتى واحد اللحظه ما عرفتها شنو داز عليها، بحال خلعها واحد الخلعه اللي ما كايناش، المقراج تخوى عليها سلقها، داوها للسبيطار في خطر. آه، ولكن ما وقعش ليها شي حاجه اللي كارثيه، وما كانوش شي حروق اللي كبيره بزاف، ووقعت لها واحد الحاجه اللي كانت خطيره بزاف، سطات حماقت ما بقاش عندها العقل، هي انتقمت من صاحبتها. راجلها اشنو غيوقع ليه في النهار السابع؟ غادي يخرج غيبدا كيغوت في الزنقه وكيتعرى وكيغوت ورجع باغي يضربها، وهنا غتوقع الكارثه واللي ما كانش كتخيلها هاد الزوجه اللي بغات تنتقم من راجلها و... وصاحبتها. هي تنتقم كاين بزاف د الحلول اللي داروا، ولكن ماشي بهذه الطريقه. هادشي علاش غتكون حتى هي نهايتها خايبه. راجل اجا بغى يضربها، غتهز واحد الموس غتك على راجلها، ضرباتو مشى للسبيطار في خطر. راجلها غيوقع ليه، ما غاديش يموت، ولكن غتوقع ليه واحد المشكله اللي خايبه، ما غيبقاش راجل، يعني ما يبقاش يقدر على العيالات كيف ما كنقولوا. غتكونوا فهمتوني اخوتي. وهي دخلت للسجن حيت محاوله ديال القتل، وخا قالت لهم انها بغات تدافع غير على راسها. وهنا الخوت كتسالي القصه. كنتمنى الخوت تكونوا استفدتوا من القصه، كنتمنى القصه تكون عجبتكم حيت فيها عبره كبيره. ما عرفتش الخوت هاد التفاعل اش نقص بزاف. خليو لي ارائكم. اللي وصل حتى لهنا يخبط لايك، يكتب كومونتير، يدير جيم، واللي ما مابونيش يتابونا باش يوصلوا كل جديد، واللي مابوني مرحبا به. وكنتمنى تكبروا معايا هاد العائله، وكنتمنى تعجبكم ويعجبكم القصص ديولي. واللي عنده شي حاجه يكتب لي في كومونتير، اللي عنده شي قصه مرحبا به. كان معكم عمر الوهابي. الخوت عافاكم. طريق الخيبه بعدوا منها. لو وقع لك شي مشكل كاين بزاف ديال الحلول باش تقدر تحلو. شنقول لكم مثلا؟ كانت الخيانه عطا الله، كاين البوليس، كاين الطلاق، كاين المحاكم، كاين بزاف ديال الحوايج. غادي تداوي الخيب بالخيب، ما غتحصل غير في الخيب. وهذا الشيء اللي وقع في هذه القصه صدقتها هي مشات للحبس. تهلاو ليا في راسكم. الى قصه قادمه ان شاء الله.